هاي مال نص، هذا اللحم غنم والله. مو دجاج. زين اللي جربه ما يعجبه. والله شوف شوف شوف، ما شاء الله. هذا مو دجاج، يمكن لحم مال غنم. احنا بالكركوك مشهورين بالدجاج على الفحم. ايش قد سعر دجاج على الفحم؟ 9000 حياتي. 9000. وزن ماله كيلو ونص تقريبا. ما شاء الله. اكو ناس ما يحب الحامض. يريده بدون حامض. اي عندنا هم موجود. ما اضربه حامص. هاي بدون حامض. هاي بدون حامض. نعم. هاي شنو؟ هاي بدون حامض. بس اخلي سفري. سفري. اي. وعندنا سعر هذا الوجبة؟ هذا 9000 فقط. 9000. هاي ضمان. شوف شلون يطلع. ما شاء الله. هاي شنو؟ هذا ضمان. هاي ضمان ماله. ضمان مال الدجاج. ما شاء الله. وعندنا نص. نص. إيه. النص ايش قد سعره؟ 4.5 فقط. 4.5. نعم. كم نفر يكفي النص؟ والله تقريبا نفرين. نفرين. هسه هو يريد حامض. هذا حامض. والتتبيله شنو؟ هذا خبطه مالتنا، يعني خبطه صريه. هذا يريد فخذ. هذا فخذ. عادي، الفخذ يكفي للواحد. نفر واحد. نفر واحد. هذا بيش سعره؟ 3000 فقط. 3000. نعم. وهم عندنا توصيل، عندنا كل محافظة كركوك، إذا ما تقدر تجي تاخذ دجاج، عندنا خدمة التوصيل. نعم. خدمة التوصيل. نعم. وعندنا معاملنا يعني يجي بس للخبطة مالتنا، يعني ما شاء الخبطة الله. مالتنا كلش حلو. يعني هذا خبطة مال خاص مال دجاج كارينا. هسه هو واحد نص يريد، بس يريد كلش مستوي، هذا كلش مستوي. نعم، شوف حتى هم خلي حامض. هاي يريد حامض كلش. هاي النص. باب رايك بلال. هذا دجاج محشي. ما شاء الله. إيه. يعني عندنا موجود عندكم دجاج على الفحم؟ عندنا نوعين، نعم، محشي عندنا وفحم عندنا. شو في يا هو اكثر شيء عليه رغبة؟ والله فحم فحم، اي والله. اكثر ناس فحم والله، لانه مستوي يعني طيب. وهذا ايش قد سعره ابو الصيوه؟ نفس الشيء، نفس هذا. الوزن. شنو بداخله؟ والله كله مضبوط. ها؟ ما شاء الله. شوف. هم تخليه حامض. اي والله. حسب الرغبة بس. هذا 9؟ نعم. والله ببلاش. داخله تمن همين؟ تمن هم اخلي على هذا ماعون. هم عنده ضمان لو بدون ضمان؟ كله ضمان. شوف. ما شاء الله. هذا وش كله. الضمان ماله؟ تقريبا يومين. والصهيوه، وين عنوانكم كركوك؟ حياتي احنا بالشورجه، كركوك شورجه، مجاور مثلجات ريان.